3-rap.com يا عيالتي القحبة. من متى طلعتوا، من متى كان لكم اسم، من متى الكويت على الخريطة صارت رسم، من متى عير العراقي دق روحه في دسم، الكويت اقل من تعداد عند الجمهور هذا القسم. من متى طلعتوا، من متى كان لكم اسم، من متى الكويت على الخريطة صارت رسم، من متى عير العراقي دق روحه في دسم، الكويت اقل من تعداد عند الجمهور هذا القسم. يا ابن زقة يا ابن قحبة، فاهم الموضوع من طيزة، تقول علينا اهل الشكلات وابوك بحضن كونداليزا، نصف العالم جو غاثوكم لينقذوكم من انيابي، بس ما تعار انك تزعجني او تعطيني شي مجاني. انتم ما تملكوا شرف، كيف منكم ما سمال، انتم ما دستوا لي طرف، فلا تمضرط مثلي قال احنا قاتل لاجل شرف، بعتوا انتوا لليهود، كنا البلد الوحيد اللي ما علينا قيود. الخليج عند الغرب ناس الكل صاروا خدام، العراق عند الغرب مشهور بشخصية صدام، لا تنسى انكم مثل بول البعير ترجعوا ورا، لا تنسى ان العراقي لف كبيركم بالقندرة. يا ابن قحبة يا كويت، احنا نعتبركم محمية، انتم حيوانات مهددة من العراق كل يومية، تحسبون مليون حساب بس لا نستعيد قوتنا، لكن لابد يجي يوم في الكويت تحلى لمتنا. من متى طلعتوا، من متى كان لكم اسم، من متى الكويت على الخريطة صارت رسم، من متى عير العراقي دق روحه في دسم، الكويت اقل من تعداد عند الجمهور هذا القسم. من متى طلعتوا، من متى كان لكم اسم، من متى الكويت على الخريطة صارت رسم، من متى عير العراقي دق روحه في دسم، الكويت اقل من تعداد عند الجمهور هذا القسم. لا تتكلم على العراق اللي حماكم من الفرس، مو رجولة اللي يسب العيره هو عنده كس. طلعتوا، من متى كان لكم اسم، من متى الكويت على الخريطة صارت رسم، من متى عير العراقي دق روحه في دسم، الكويت اقل من تعداد عند الجمهور هذا القسم. من متى طلعتوا، من متى كان لكم اسم، من متى الكويت على الخريطة صارت رسم، من متى عير العراقي دق روحه في دسم، الكويت اقل من تعداد عند الجمهور هذا القسم.